سلام حبيبي، اهلا وسهلا. سحبة ام 50. سحبه ام 50. نعم. خمس سحبات ب 50، وقع 10 سحبات ب 100. ام 5. 50. ام 50. اشوف مزوره هاي. لا. ها من جايبها؟ ابوي طاني، يعني نجحت. انا صدق نجحت بامتحاناتك؟ ايه. انا اطلع لك لو انت. انت. يلا، هاي واحدة، هاي اثنين، وهاي ثلاثة، أربعة، وهاي خمسة. سوي خمس سحبات، افتح لك واحدة، قول يا الله، خلينا نشوف حظك حلو لو لا. iPad عمو. iPad. ايه. يا لون تريد، ابيض لو الاحمر؟ ابيض لو الاحمر؟ ابيض ابيض. okay، هذا الابيض. يلا، بعد لك ثلاثة. 13 Pro. 13. Pro. iPhone 13 لو 14؟ 14 مو 13. هاي. 14 عمو، مو كمان. تريد الذهب لو البنفسجي؟ اي واحد عمو، اي واحد. يلا، كان ذهبي. يلا، شوف لك بعد ثلاثة والله. جنطة ام العيون.